واش عمرك جربتي تبقى بلا نعاس 10 ايام؟ في عام 1947 داروا 5 ديال الرجال في غرفة مسدودة ما خلاهمش نعسوا نهائيا. في النهار التاسع بداو كيتشروا في روسهم، وفي النهار 15 واحد منهم هضر وقال ما بقيناش بشر. تجربة النوم الروسية فيديو ما غتنساوش، ولكن ماشي مشكل، تقدر تسد فيديو دابا الا ما كنتيش راجل اكيد. so يا صديقي المشاهد، ما تنساش تفرج الفيديو من الاول حتى الاخر باش تعرف كل شيء. so نخليكم مع ما تنساش تابونا في la chaîne ودير واحد ال like، حيت يكون فيديو كل سيمانه من هاد النوعية ودي story time. نبداو. ماشي كل شي القصص كتحكى، كاينين قصص كتدفن. في عام 1947 وسط مختبر سري ديال السوفيات داروا تجربة، قالوا غادي تبدل الطريقة اللي كنشوفوا بها الدماغ ديال الإنسان، ولكن اللي وقع كان بحال إلا فاق شي كابوس ما خصوش يفيق نهائيا. 5 سجناء سياسيين وعدوهم بالحرية إلا قدروا يبقاو 30 يوم بلا نعاس في واحد الغرفة مسدودة، كيدخلوا ليهم غاز خاص كينشط الدماغ، علماء كيتفرجوا مورا زجاج بلا كلام بلا مش. في الايام الاولى كانوا عاديين، كيهضروا كيضحكوا كيتفكروا، ولكن بداو كيقلقوا بدينهم، كيترعشوا، ما بقاوش كياكلوا، عينيهم محلولين بلا رمش. في النهار الخامس بدا واحد منهم كيهمس كلام مبهم، من بعد ضحك هستيري طويل. واحد اخر قلس مقابل الحيط، جلس مقابل الحيط كيحدق فيه وكيهدر بكلام ديني. الثالث كتب في الحيط بكلمات غريبة وبدمه. في اليوم التاسع بدا واحد منهم كيغوت بلا توقف حتى تقطعت ليه الحبال الصوتية. علماء قالوا راه ضغط نفسي، ما عرفوش باللي هذه كانت فقط البداية. من بعد الصراخ جا واحد الصمت، صمت مطلق، حتى الأجهزة مبقاتش كترصد والو. قالوا يمكن ماتوا كاملين، حتى خرج صوت واحد هادئ وبثقة، ما بقيناش محتاجين نعسو ولا حتى لأجسامنا. في اليوم 15 قرروا وأخيرا السلطات السوفيتية يفتحوا الباب. فرق مسلحة دخلات بالكمامات، كانوا متوقعين يلقاو جثث، ولكن لقاو كان شي حاجة أخرى. المشهد كان كارثة، واحد شق بطنه بيديه وكياكلوا أمعاءهم، الآخرين متلاصقين في بعضهم وكيهمسوا بقى معانا، ما تسدش عينيك إلا نعسي غادي تنع. جندي طلق النار، 3 ماتوا في بلاصتهم، الرابع حاول يهرب وخلاو ينزف حتى مات، اما الخامس كان غير كيشوف فيهم وكيضحك. عالم سألو شكون نتوما؟ جاوبوا السجين بهدوء، حنا نتوما مني كتسكنوا من الداخل، حنا الدماغ بلا حدود بلا نوم، حنا الوجه حقيقي ديال العقل، نتوما اللي كتخافوا تشوفونا. واش التجربة النومسية كانت بصح ولا غير خرافة خرجت من العقل ما كينعش؟ وإذا كانت خرافة علاش مازال كاين اللي كيقلب عليها في أعماق الإنترنت المظلم؟ إلا كنت جريء قلب على تجربة النوم الروسية براسك، ولكن رد بالك حتى واحد ما كينجا من النوم إلى الأبد. so الإخوان ما تنساوش معنا واحد زر like، تابوناو في la chaîne. كان هنا الفيديو ديالنا كيسالي وكيتسالي معاه الجرعة أو القصة ديال اليوم. ما تنساوش واحد like، نعاودو like، abonner، أول فيديو لينا في la chaîne. يلا peace peace، تهلاو تهلاو تهلاو. Ayy, poppin' like I'm supposed to. Watch out for the people that ain't close to. Speak a little.